السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف بقيتوا الخوت؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية، ويلقاكم هذا الفيديو ديالي في احسن الحال والاحوال يا ربي. اليوم جبت لكم هذه الوصفة خفيفة ظريفة زوينة الخوت الحساسية. كتجربوها من اليوم الاول او اليوم الثاني كتحسوا بالفرق. الحساسية ديال الصدر اللي كيكحب بزاف، حيت انا اصلا الخوت عندي هاد النوع ديال الحساسية. هاد الوصفه عطاتها لي جده، الله يذكرها بالخير. كي كتشوفوا الخوت كناخذوا واحد جوج ليمونات كنعصروهم مزيان وكنصفيوهم وكنديروهم في واحد الكاسرونه، كيطيبوا واحد شويه طلع فيهم الغليه، وكنديروا فيهم واحد المعلقه السكر وكنخويوهم في واحد الكاس. كنخلي واحد شويه يدفى وكنشربوه على الريق كل صباح. هذه الخوت الطريقه. بالنسبه للناس اللي كيعانيو من السكر الخوت، عندهم مرض سكري، نصحهم بلا ما يديروها الخوت. هذه هي الوصفه كي قلت لكم راها زوينه الخوت، وعند تجربتي انا شخصيا الحمد لله كنحس بالراحه ملي كنديرها. زوينه بزاف. فقط كي قلت لكم عصروا ليمونه او جوج كل صباح، ديروهم في كاسرونه يغلى شويه، ضيفوا ليه معلقه السكر وطفيو البوطه، خليوه يدفى شويه وشربوه على الريق. جلسوا واحد تقريبا شي نص ساعه، عاد فطروا الخوت. هذه بالتجربه. كنتمنى الخوت هاد الوصفه تنال الرضا ديالكم. يلا لقيتوني غادي نصاوبها وقلت علاش ما نشاركهاش مع الاخوه ديالي. نتمنىكم تشجعوني بلايكات وبالبارطاج لتعم الفائده الخوت، وقولوا الله يرحم الوالدين. وشكرا لكم، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، في وصفه اخرى ان شاء الله. طولت عليكم الغيبه بزاف. نتمنى تبارطاجيو. والسلام عليكم وفي امان الله.